اكو شيء لفت انتباهي صغير، تعرفون شنو؟ لساني بهاي المنطقة. عمران. شوفوا هاي كلها، هذا نهر قدامي طويل. الولد قلت لهم شلون جايين؟ قالوا والله جايين سبح. هاي الولد قلت لهم زين شلون راح ترجعون؟ قالوا هم راح نرجع سبح، يعني كانوا شايلين النار قاعدين هنا خطيه. راح تاكلون سبح؟ صدق يعني؟ اي والله. بس انا حظل اصور، يعني ما راح اسد التصوير. اذا جايين ببلم او شيء. لا لا، هسه شوف. والله يعني عجيبة. كابتن. يلا خل افر الكاميرا. يلا stand ودي. راح نظل هذا التصوير ما راح ينسد. والله راحوا. ها شوف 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 السبع. والله راحوا عمي. دفع مو طبيعي. شوف شوف شلون دا يدفع، شوف شلون دا يدفع. صغار صغار. والله راحوا عمي، عبروا النهر والله.